زنوبة، ليش جاية ويا بالحضرة مالك هني؟ انت ما تدرين ان هذا مكاني من سنين وما حد لحق فيه؟ والله انا ما كنت ادري ان البحر باسمك والارض هذه ارضك. اقول هذه ارض الله، كيف انا احط الحضرة المكان اللي انا ابي؟ قالت لك شل الحضرة مالك من هني احسن لك، لا خليك اكل السمك بوسط الحضرة. لا ترفع ايدك عليه. خلاص خلاص حاضر. اي والله شفت اللي ما يصرخ علي؟ مشكور ويعطيك العافية وأكرمك الله، الله يحفظك. المسيكينة من قلنا لها بنعلم عليكم هارون ما شفنا لغبرتها. يا زينة الزنوبة يا طيب قلبها، الله يشافيها يا رب. آمين. عاد اسمحوا لي، سوالفكم حلوة وقعدتكم ما تمل، لكن يوم هارون لازم أحط رأسي عشان أذان الفجر. يلا برخصتكم. أقول؟ نعم. إيش عندي أنا فوق السطح؟ صار لك كم يوم أنا فوق السطح؟ إيش فيكم زعلين؟ لا عفو على الله ولا فوقك، الله ليجيب الزعل. تفليها تفليها يا أم هارون. قولي لها يما، قولي لي ليش ابونا فوق السطح ولا انا بقول؟ قولي. سلمت الله انا نادره. اي نعم. قلت ان الله تمم زواج بنتي علي على خير اخليه ينام تحت ضي القمر 3 ليالي بالتمام والكمال. زين والنذر اللي جاي الطلاق؟ وش اسم الله عليك؟ نذر عنك هذا نذر؟ المدارج معلق الرياش انه قمقم تحت ضوء القمر؟ بعد اللي طلع معاي شو اسوي؟ مريم رخصتك تعالي. انت ايش تبين مني؟ انا ليش تقول كذي؟ شوفي انا ماني ياهل والزمن علمني اعرف اشياء ما تخطر على بالك. انت ايش اللي يدور براسك؟ ايش اللي تبينه مني يا مريم؟ رخصتك. خل اروح. انت بعقب هالنذور ما حد يقعد وياك، ما ترسويني قطوه. لا لا لا. هلا يما تعالي من رخصتكم. تفضلي. ها مريوم شلونك؟ تبي تشيلين هذي اللون من راسك؟ انت بتصيرين ادميه. بس جاد انت تحبين المشاكل والمصايب؟ بس جاد بس طخي طخي عيب بس على وجهك بنت صغيره. ما راح اطخ لان حط عيني بعينه وراسي براسه ويناديني عمتي. عمتي عاد. يا حلوج تبيني ارفع حسي وخليهم يطقونك طق السنه بساعه او يسحبونك بالشارع مثل كلب؟ لا ما ارضاها يمه، بس انا بعد ما اقدر اسكت عن جريمه سمعتها بينك وبين ابو سعيد.